أهلا بيكم. النهاردة هنتكلم عن فيلم روسي مبني على قصة حقيقية، لكن قبل ما نبدأ لو انت جديد معانا ما تنساش تشترك في القناة وتفعل التنبيهات عشان توصلك فيديوهاتنا اللي جاية. أحداث الفيلم بتبدأ مع بداية الحرب العالمية الثانية في روسيا، وعائلة من 3 أفراد قاعدة في بيت صغير على مجرى النهر. وهنا بتبدأ حكاية سيرجي وهو قاعد على قمة شجرة عملاقة وهو بيراقب طيارة مقاتلة ألمانية في الجو فوق بيته، وبسرعة طلبت أمه إنهم يستخبوا كلهم جوه الغابة لحد ما الخطر يروح. ولكن سيرجي برغم إنه طفل عمره 6 سنين إلا إنه كان شجاع كفاية إنه يضرب الطيارة بالنبلة بتاعته وقدر إنه يفجرها بضربة واحدة. وهنا صحي سيرجي من الحلم وهو بينادى على أمه وبيعيط عشان ما لقاش حد في البيت، وفجأة لقى خبط جامد على الباب. جري سيرجي بسرعة يفتح على افتراض إنها أمه، ولكن طلعت جارته كانت بتحاول تنقذه من هجوم الألمان بعد ما أمه وأخوه ماتوا، وقالت له إنه لازم يهرب لمكان آمن قبل ما يهجموا الجنود على البيت. وقبل ما يدخلوا الجنود البيت هربته الست من الشباك. وللأسف سيرجي دلوقتي بقى من غير عيلته أو حتى أصحابه اللي كان ممكن يستخبى عندهم قبل ما يحرق الجنود الألمان بيوتهم والقرية كلها. في النهاية انتهى بيه المطاف إنه يقضي الليلة لوحده في الغابة وهو بيحاول ينادي على أمه وأخوه أو حتى أي حد يسمعه ويلحقه. وفي اليوم اللي بعده كان بيشرب سيرجي من مية النهر، ولكنه لاحظ الأعداء على الضفة التانية من النهر فقام بسرعة واستخبى بين الأشجار. وهو بيحاول إن الألمان ما يشوفوش طلع له تعبان كبير ما بين الأشجار، إلى إنه فضل شجاع وثابت وما صرخش عشان ما حدش ياخد باله. وبعد ما الجنود مشيت أخذ الأكل اللي بقى منهم، وكان من حسن حظه إنه كفاه يومين. وخلال اليومين دول استمر سيرجي في المشي جوه الغابة على أمل إنه يلاقي طريق أو حد ينجده من الجنود والجوع. وبمجرد ما لقى شجرة توت حاول يلحق يقطف منها، ولكن لسوء الحظ حصل انفجار لقنبلة وراه. فضل سيرجي وهو ماسك عصاية يجري عشان يستخبى من الجنود، ولكن بعد فترة تعب من الهروب والجري وأغمى عليه وسط الغابة. ووقت ما كان هو نايم لقى 2 من جنود الجيش الروسي أثناء دوريتهم في مكان الانفجار، وبعدها خدوه لمقر القاعدة. وهناك قابل الولد زعيم قاعدة الجيش الروسي واللي اسمه القائد كونتوزوف، واللي كان مشغول في وضع خطة حربية للقضاء على الألمان في المنطقة. وبالرغم من كده نجح الطفل سيرجي بذكائه إنه يلفت انتباه القائد. بعدين أمر القائد جنوده بالاعتناء بالطفل وبالجروح اللي صابته في جسمه، وإنهم يجيبوا له أكل وشرب. وفورا تم نقله للمكان المخصص لعلاج الجنود، وهنا قابل الممرضة كاتيا واللي عالجت جروحه. ومع الوقت اتحسن سيرجي وبدأ يخلي كل الجنود يتعرفوا عليه ويحبوه، بما فيهم القائد كونتوزوف اللي بقى يقضي وقت فراغه معاه ويجاوب على كل الأسئلة الخاصة بالجيش والأسلحة اللي بيستخدموها في الحرب. سيرجي دايما بيحكي عن حلمه إنه يكون جندي في الجيش ويخدم بلده. واقترحت الممرضة كاتيا إن الولد لازم يفضل في المعسكر لأنه أكتر مكان آمن في الوقت الحالي وأفضل بكتير من الملجأ. ولكن القائد كونتوزوف رفض لأن احتمال يحصل هجوم من الجيش الألماني خلال أيام، وإنهم لازم يكونوا على استعداد لأي خطر. لكن الجنود كانوا متعلقين بسيرجي ومش حابين إنه يمشي ويسيبهم، وعشان كده قرر واحد من الجنود إنه يروح يطلب من القائد إن الطفل سيرجي يفضل في المعسكر وهم هياخدوا بالهم منه. لكن القائد رفض برضه وأمر بطلب عربية عشان تنقل الطفل بسرعة حفاظا على سلامته. وتاني يوم حصل هجوم من الألمان على المعسكر، ومات في الهجوم ده جنود كتير من الطرفين، ده غير المركبات اللي اتدمرت. ولما جه وقت ان العربية تاخد سيرجي وتنقله من المكان، القائد جه عشان يودعه واداله هدية عبارة عن مسدس خشبي. سيرجي فرح وحضنه وقال له انه قلقان على سلامته ويا ريت لو يفضل معاه على طول. ومن هنا غير القائد رأيه وقرر انه يخليه في المعسكر، ولكنه هيقول لكل الجنود انه ابنه. وفعلا قعد سيرجي وسط الجنود وبقى يلبس زيهم وحقق حلمه بانه يكون اصغر جندي في الجيش. ولما كان بيجري ويلعب في المعسكر هجم الجنود الألمان على مكان تاني واطلقوا قنابل كتير عليهم، وبسرعة أخدوا الجنود سيرجي في مكان آمن لحمايته. عدد الجنود المصابة بقى كتير جدا، وعشان كده قرر سيرجي انه يساعد الممرضات في انه ياخد باله من المصابين ويجيب لهم ميه يشربوا. وواحد منهم طلب منه انه يقرا له جواب جاي له من عيلته عشان هو اعمى وما بيشوفش. اخد سيرجي الجواب وهو مش عارف يقراه، فكان الحل انه يالف قصه عشان يسعد الجندي. وبعدها بدا كل الجنود يطلبوا منه انه يقرا جواباتهم بنفس الطريقه ويالف قصص، وده خلاهم يضحكوا ويخفف عنهم الالم والحرب. بنروح لمكان تاني قريب، وكان القائد والممرضه كاتيا بيتكلموا وبان شده اعجابهم ببعض، ولكن محدش اعترف للتاني بمشاعره الحقيقيه. بعدين قرر سيرجي يطلب من القائد انه يكون واحد من الجنود بشكل رسمي وانه يساعدهم في محاربه العدو. وفي اثناء ما هما بيتكلموا لاحظ القائد موقع حمايه لاحد الجنود اتدمر ورفع قبعته احترام وتقدير للجندي الشهيد. تاني يوم القائد ادى لسيرجي مهمة وهي توزيع الجوابات على الجنود ويبقى مصدر سعادة ليهم. وفي الأيام اللي بعدها كان بيتمشى ويلعب في مكان قريب من المعسكر ولاحظ حاجة بتتحرك تحت كومة القش، وده خلاه يقلق ويجري بسرعة يقول للجنود على اللي شافه. وفعلا قدر يقنعهم بأنهم يتحركوا، واكتشفوا إن كان في جواسيس ألمان مستخبين في المكان ده وبيحاولوا يعرفوا أي معلومات عن المعسكر، وعلى طول قبضوا عليهم. وفي الليلة دي كل جنود المعسكر شكروه على ذكائه، وعمل القائد مفاجأة لسيرجي بأنه جهز أوراق تبنيه وبالتالي بقى ابنه رسميا. ومن شدة سعادته طلب منه بكل براءة انه يعترف لكاتيا بإعجابه بيها، وبالتالي ممكن يتجوزها وتبقى مامته ويعيشوا كلهم في سعادة مع بعض.
وهوب سحب سيرجي القائد وجري بيه لمكان كاتيا، ولكنه لاحظ انها بتتكلم مع واحد من الجنود وشكلها مهتمه بيه، وده خلاه يتراجع عن انه يصرح لها بمشاعره ناحيتها. اتهاجمت القاعده مره تانية، ولكن المره دي كان دور سيرجي اكبر، وهو انه يمد الجنود داخل المعركه بالاسلحه والذخيره اللي محتاجينها. ولما اشتد الهجوم امروا قائد الكتيبه بالرجوع للمعسكر خوفا عليه من الاصابات والرصاص. ولما رجع شاف القائد في حيره شديده لان ارسال اللاسلكي اتقطع ومش عارفين يطلبوا الامدادات، وعرفوا المشكله ان في قطع في سلك من السلوك. وعلى طول خرج واحد من الجنود ومعاه سيرجي عشان يصلحوا السلك، ولكنه اتصاب وكان بيموت. بس سيرجي ما استسلمش وحاول يسأله قبل ما يموت ازاي يصلح السلك بنفسه، وبالفعل حالفه الحظ وعرف يصلح السلك ورجع الاتصال مرة تانية، وعرف يطلبوا الامدادات، وبكده انقذ سيرجي حياة الكل. وفي اليوم اللي بعده قرر القائد انه يقول لكاتيا على مشاعره ناحيتها، وانه عايز يتجوزها وتكون ام لسيرجي، لكنها كانت مكسوفة جدا من طلبه ومترددة. وقبل ما تديله جواب نهائي قطعهم واحد من الجنود واداله جواب طارئ من القاعدة. في نهار اليوم اللي بعده اتحرك الجنود لقاعدة جديدة، لكن وهم في الطريق حصل هجوم ومات فيها عدد كبير منهم واتصاب القائد، وده خلى سيرجي مرعوب انه هيفقد عيلته للمره الثانيه. وبسرعه اتحرك سيرجي والقائد ناحيه القاعده الجديده، وهناك قابل القائد العام للجيش اللي اعجب بشجاعه وذكاء سيرجي، وده بالرغم ان عمره 6 سنين بس. وهنأ القائد كنتزوف على تبنيه، وبكده كرموا القائد العام والجنود على مجهوده، واقسم سيرجي على حمايه بلاده. واخيرا بقى سيرجي جزء لا يتجزأ من الجيش الروسي، واصبح عيلته الوحيده، ولحد وقتنا ده لسه معروف بانه اصغر جندي في العالم. وفي النهايه بنفكرك ان دي قصه حقيقيه وحصلت فعلا. طبعا لو عجبك فيلم النهارده ما تنساش تشترك في القناه